doing their best by. We have certain diseases that they are circulating into Lebanese until we have either legal. لوحدي ما عندي عصا سحرية ولا بقدر أعمل العجائب. نحن يا أخوان بحالة صعبة جدا وكلكم عارفين. الأخ بيسألني هلأ ليش حزين؟ طبعا مهمة صعبة، ولكن هالمهمة بتنجح إذا تضافرت كل جهودنا بإيدنا بإيد بعض، إذا كلنا سوا، كلياتنا إيدنا بإيد بعض. أنا عارف خطوة صعبة، ولكن بقلكن أنا مطمئن. أنا مطمئن، صار لي فترة عم بدرس الموضوع. لو ما كان عندي الضمانات الخارجية المطلوبة وما عندي إنه صار حان الوقت في حدا بده يكون في طليعة هالموضوع ليحد من تمدد النار، ما كنت أقدمت على ذلك.